إذا السلام عليكم. باش ندير واحد الريكابيتيلاتيف أو واحد إذا حتى لدابا وصلنا هضرنا على شنو هو اون اونت بلان مونوكروماتيك. دونك باش نبسطو الأمور قلنا ليكواسيون ديال شرودنجر خصها تخضع أولا فيها واحد 3 ديال الشروط. الشرط الأول قلنا هي البرانسيپ ديال السوبربوزيسيون. قلنا نامبورط كي سوليسيون إلا لقيتي مثلا جوج ديال لي سوليسيون ديال واحد ليكواسيون ولا واحد المعادلة تفاضلية، كنا كنقول بأن توت كومبينيزون لينيير ما بين جوج هاد لي سوليسيون حتى هو سوليسيون ديال ليكواسيون شرودنجر. المثال يعني يمكن لك تاخد نامبورط كي ليكواسيون في لينيير تلقى هذه الديفينيسيون ديالها. هضرنا على لي زوند بلان مونوكروماتيك. قلنا اون اونت بلان مونوكروماتيك هي واحد لونت اللي كديكري لا بارتيكول ليبر. لا بارتيكول ليبر شنو هي؟ اون بارتيكول ليبر هي واحد لا بارتيكول اللي ما كتانتيراجيش مع الميليو ديالها، يعني اللي ليبر كما كتشوفوا. يعني لينيرجي بوتونسييل حيت كنعرفوا بان لينيرجي بوتونسييل الا سولت شنو هي لينيرجي بوتونسييل هي لينيرجي دانتيراكسيون. بيسك ما كايناش لانتيراكسيون دونك لينيرجي بوتونسييل تكون كتساوي زيرو. يعني الا سولتك على لينيرجي توتال دونك هادشي الدراري باش تفهموا. المهم الدراري كنحاول نبسط. دونك لينيرجي توتال غادي تكون بيرمون سينيتيك اللي هي بي كاري على دوزيام هادي سيلون لا فيزيك كلاسيك بيان سور. اوكي قلنا هاد لا بارتيكول ليبر اللي ديكري باغ ليكواسيون ديال شرودنجر قلنا موان اي اش بار dérivé par rapport au t ديال بسي ولا اي اش بار dérivé est égal à moins h bar carré sur deuxième dérivé ديال بسي بسي اكس دو تي هنايا بيان سور. علاش؟ حيت انا خدام في لو كا لو بلو سامبل هي اون ديمونسيون. اوكي قلنا في المعادلات ديال ماكسويل كاينه واحد لا سوليسيون في المعادلات ديال ماكسويل اللي ديجا كنعرفوها وديمونطرينا بانها حتى هي سوليسيون ديال ليكواسيون شرودنجر. شنو هي هاد لا سوليسيون؟ هاد لا سوليسيون كنعرفوها كما قلت لكم من لي زيكواسيون ديال ماكسويل. خرجنا واحد التيب ديال لي سوليسيون سميناه لونت بلان مونوكروماتيك. دونك فاش كتسمع اونت بلان مونوكروماتيك اوتوماتيكمون خص يجي في بالك هاد ليكسبرسيون. هادي هي ليكسبرسيون ماتيماتيك ديال هاد لونت بلان مونوكروماتيك هي ليكسبونونسيال اي اوميغا تي ناقص كا اكس ولا كا ار على حسب الا خدمتي في 3 ديمونسيون ولا في 1 ديمونسيون. اوكي جبنا تلقى هنا الموا هنا بليس دونك ماشي مشكل هادي. اوكي دونك بينا بان هاد لي زونت بلان مونوكروماتيك حتى هما سوليسيون دو ليكواسيون شرودنجر. اوكي دونك هادشي متفقين عليه. مي السؤال اللي غادي يطرح دابا اللي يطرحنا قبل قلنا واش هاد لا سوليسيون واش لي اكسبتابل فيزيكمون. شنو معناتها واش اكسبتابل فيزيكمون؟ واش يمكن لها توصف واحد لا بارتيكول يعني يمكن لها تكون اون اونت دو ماتير؟ قلنا لا. علاش لا؟ حيت قلنا باش توصف نامبورط كيل فونكسيون باش توصف لا بارتيكول او لا لونت دو ماتير خصها ضروري تكون فيها هاد لا كونديسيون هادي اللي قلنا بسي او كاري دي اكس كيساوي واحد. يعني موان لانفيني بلس لانفيني تلقى واحد. شنو معنى هاد الكتابه الرياضيه؟ يعني الا قلبتي على لا بارتيكول ديالك في الفضاء كامل اولا في لونيفير كامل اولا في الكون كامل خصك تلقاها، يعني 100% خصك تلقاها. علاش؟ هادي اون سورت دو بروبابيليتي. حنايا بينا بان هاد لي زوند بلان دونك الا درنا في ديال لي زوند بلان مونوكروماتيك درناها او كاري دي اكس شنو كنلقى لانفيني. اوكي دونك مشكل. دونك هاد في كنقولوا لا كونكلوزيون بان هاد في او بي ام n'est pas ou elle ne peut pas décrire. Donc on ne peut pas décrire une onde de matière. Ok. البروبريتي الثانيه اللي هضرنا عليها اللي قلنا بان الا كانت عندك واحد لا سوليسيون اللي هو لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون، الا كانت عندك سوليسيون ديال ليكواسيون شرودنجر فان توت كومبينيزون ديال هاد لي سوليسيون حتى هي سوليسيون. رياضيا شنو معناتها عاوتاني؟ نحاول نسخر هذا الشيء. دونك شنو معناتها رياضيا؟ بان بيس قلنا بان لونت بلان مونوكروماتيك سي اون سوليسيون il استيتي جوج ديال لي زوند بلان ولا 3 ديال لي زوند بلان مونوكروماتيك، يعني في بي 1 زائد في بي 2 زائد في 3.
قلت لك واش حتى هاد لا سوم ديالهم اللي غنسميها هي في واش حتى هي سوليسيون. قلنا بيان سور غادي تكون سوليسيون. هنا يمكن لك تزيد الفا بيتا غاما، يعني كيما بغا يكون هادي كوفيسيون، حتى هادي راها سوليسيون دو ليكواسيون شرودينغر. دونك ها هو الشرط الاول ديناه. واش يمكن لها توصف اون اون دو ماتيير؟ قلنا باش توصف اون اون دو ماتيير خصها تكون نورماليزي، يعني خص هاد لانتيغرال ديال في او كاري دي اكس حتى هو خصو يكون ما يكونش لانفيني، ما يكونش غير لانفيني، وعاد يمكن لها تكون كتوصف. دونك هادشي اللي غادي نشوفوه في هاد الفيديو هذا. نشوفوا واش كومبينيزون الا جبتي بزاف ديال لي زومبلون مانيكروماتيك زدتي واحد على واحد واش يمكن لها تكون كتساوي اون اون دو ماتيير، يعني واش يمكن لها واش لانتيغرال ديالها واش يبقى كيساوي لانفيني ولا ما يبقاش كيساوي لانفيني. دونك نحاول نضربها على هادشي باش كان شي تبسيط من السطور. دونك نبقى ندير فيديوهات قلالين شي شويه ما يفوتوش 10 دقائق باش تبعوا معايا، كاين ما كيعجبوش اكثر من 10 دقائق. اوكي دونك une onde plane monochromatique est une superposition d'une donc ما سميتهاش. دونك الباكي دوند اللي نهضروا عليه دابا هو لا سوبربوزيسيون ديال اون انفينيتي ديال لي زوند بلان مونوكروماتيك. يعني زدتي الا زدتي اون اون بلان مونوكروماتيك زدتي عليها 3 4 5 حتى لانفيني، شنو كيعطيك؟ كيعطيك شي حاجه بحال هكا، وهاد الحاجه اللي بحال هكا غادي نسميها ان باكي دوند، يعني بزاف ديال لي زوند مونوكروماتيك، يعني اون انفينيتي ديال لي زوند مونوكروماتيك. اوكي وهاد الباكي دوند نورمالمون ماتيماتيكمون كي جبدتو ماتيماتيكمون هو لا سوم ديال لي زوند بلان مونوكروماتيك دو ديفيرونت فريكونس، يعني هو ديك لا كومبينيزون لينيير ديال لي سوليسيون اللي هضرنا عليها قبيلات. دونك حتى هذا خصني ندير فيه واش كيساوي واش لانتيغرال. دونك غادي نحاول نديفيني او ليكسبرسيون ماتيماتيك ديالو هي هذه، يعني كتشد لوند بلان مونوكروماتيك كتضربها في واحد ا اللي هي لومبليتود وكدير لانتيغرال موالين فين حتى بلس لانفيني على توت لي بي اللي عندك. اوكي دونك لا ديفينيسيون ماتيماتيك ديال باكي دوند هي هذه. هنا راه كتبان لكم بان هاد لانتيغرال شنو معنات قلنا لانتيغرال هي لا سوم نورمالمون، دونك هي لا سوم ديال بزاف ديال لي زون مونوكروماتيك. اوكي les emplois monochromatique phi x de t sont appelés la composante ديال le paquet donc. donc هنا كيبان لكم هنا بان الانتيغرال بسي عندها الانتيغرال ديال واحد الحاجه، دونك هاد الحاجه غادي تكون بحال اللي كتشبه لواحد لا كومبوزونت، يعني هذا بحال اللي عندك واحد لا باز وهذه هي لا كومبوزونت في هذيك لا باز. اوكي donc un paquet d'ondes s'exprime d'une manière explicite sous la forme. donc يمكن نعوض l'onde monochromatique بهاد القضيه هذه، و A غادي تكون هو 1 sur 2 pH par f de p. هاد f de p fonction qui dépend que de p. donc هنايا كتبان ليا دونك هادشي عنده علاقه كامل ترانسفير فوري هاد 2 pH بار نورمالمون في المات كنديرو غير 1 sur racine 2 p، مي هنايا بويسك عندي دي كونسيديراسيون خصني نحترم لي ديمونسيون ولا كنت مشغل كامل، دونك خصني ضروري نزيد هنا واحد الاش بار باش تبقى لي ليكواسيون اوموجين. اوكي هادي يمكن لي نكتبها على هاد الشكل هذا. دونك هادي قلنا هي لوند بلان مونوكروماتيك اللي هي سميناها في دو بي في الاول. دونك لا فونكسيون دونك هنا يمكن لي نفرقها. دونك هنا راه بان لك الا بان لك راه فرقت هنا واحد موان اي سور اش بار فوا بي اكس فوا موان بي اكس تجيني هي هادي، وهاداك الشيء اللي يبقى لي غادي نسميه بسي بار دو بي. اوكي دونك انا معرفتش واش بانت لكم ولا ما بانت. اوكي دونك هنا كيبان بان سي اكس دو بي est égal à 1 sur racine de pH bar l'intégrale moins l'infini plus l'infini ديال phi de p ولا f de p ou l'exponentielle moins i de t sur h bar ou l'exponentielle ديال i px sur h bar. اوكي هذه غادي نسميها هي بسي بار دو بي تي، علاش؟ حيت كديبوندي بي و تي، وهذا نخليها هي هذيك وهنا منزلش واحد دي دو بي. دونك غادي تجيك شي حاجه تري سامبل بحال هكا fois l'intégrale moins l'infini plus l'infini psi bar p de t fois l'exponentielle plus epx sur h bar b de p. كما قلت لكم فاش كتمشي للمات كتقلب على واحد الحاجه تلقى عندك في المات واحد اللعيبه كتسمى لا ترانسفورميت فوري ديال اف كتشبه ل 1 sur 2 بي بحال هكا لا راسين ديال واحد اف ليكسبونونسيال
في المات كنستعملو جو بونس اي بي اكس تي بي بي. اوكي دونك هادي حيت رياضيا، يعني الا بغيتي تقلب على ترانسفورمي دو فوريي ديال واحد لا فونكسيون اف، شنو كدير؟ كتحسب لانتيغرال من موان لانفيني حتى لبليس لانفيني ديال بي. في المات كيتسمى لو بارامتر دو فوريي، مي هنايا بي عنده سميه، عنده ديمونسيون اللي هو لامبولسيون فيزيك. يعني هنايا كيبان لكم بان هاد بسي بار بي اللي ديفينيتها هي لا ترانسفورمي دو فوريي ديال بسي، اولا بسي بار هي ديك هي ترانسفورمي دو فوريي ديال هاد بسي هادي. اوكي شنو بغيت نقول هنا بالنسبه جو بونس الاخر يمكن نديرو لها حتى هي في تي دي. دابا نحاول نديرو ديمونستراسيون في تي دي، مي نتوما ديما تبقى تخدم هادشي راه كامل ماط، يعني كاين كنجبدو من الماط، يعني الفورماليزم كامل راني كنجبدو من الماط. فاش كنقول ترانسفورمي فوريي راه خصك ترجع تقرا شويه ترانسفورمي د لابلاص كي دارت مات لابلاص، و ترانسفورمي فوريي جو بونس هي جينيراليزاسيون ديال ترانسفورمي ديال لابلاص. هنا فين وصلنا؟ قلنا تي ندير غير الاخر. دونك غادي نحاول نبينو في تي دي ولا شي اكزرسيس بان بسي بار دو بي، يعني الا بحاولت نجبد بسي بار غادي تسمى ديك الساعه ترانسفورمي فوري انفيرس. يعني بغيتي تجبد بسي بار اون فونكسيون ديال بسي كتسمى اون ترانسفورمي فوري انفيرس، يعني فاوت ما دير واحد اي بي كضرب في واحد موان اي بي اكس على اش بار، وهنا كيتبدل لك لي بارامتر اكس و بي في المات كيتسموا دي بارامتر اللي هما كونجيغي، يعني بيناتهم واحد العلاقه ديال ان سور، وهنايا غادي يكون الاكس و بي غروندور فيزيك اللي هما كونجوغي اللي هو l'impulsion ou la position. Ok, donc à t est égal à 0 بسي بار بي 0 يمكن لي نعوض t بالزيرو هنايا غتبقى لك هي f de p، تجيك هي هادي. donc l'amplitude type f de p est égale à la transformée de Fourier de psi x0 à l'instant t est égal à 0. la transformée de Fourier كتوبي واحد l'égalité ديال بارسوفال بلانشيل اللي هي هادي الموديل او كاري ديال بسي كيساوي الموديل او كاري ديال بسي بار بي دي بي. اوكي دونك هذه هي ليدونتيتي ديال بارسوفال بلانشيل. نقولوا عليها حتى هي مزيان، علاش؟ حيت كتجمع ليا الموديل ديال بسي او كاري دي اكس مع الموديل ديال بسي بار، يعني ترانسفورمي فوري ديالها هو دي بي. دونك بسي بار اي نورمي الوغ بسي لي اوسي. دونك الا كانت بسي بار دونك هادو لي بروبريتي ديال هاد لي فونكسيون دي، الا كانت هادي نورمي حتى هادي اوتوماتيكمون غادي تكون نورمي. لا نورم اي كونسيرفي دو لو طون، يعني لا نورم ديال هادي كيساوي تي بوغ نامبورط كيل انستون تي كيساوي ديال زيرو. اوكي دونك هنايا هادي معناتها كونسيرفي دو لو طون، يعني هادي كتساوي نورمالمون ديال بسي اكس فواحد لانستون تي ان كيما بغات تكون او كاري اكس. هذا هو الموديل ديال شي فيكتور كتحرك مثلا ديما كيبقى الموديل كونسيرفي. دونك هي بسي الا كانت تي ايكال زيرو، يعني لانستون تي ايكال زيرو تبقى حتى هي صالحه. اوكي وهنا بسي دو اكس زيرو قلنا هي اف دو بي، عليها درنا تما اف دو بي او كاري دي دو. بقينا العلاقه ديال بارسوفال بلانشيل. اوكي دونك هذه هي لوند بلان مونو ou le paquet d'ondes. Donc la construction d'un paquet d'ondes consiste donc à choisir l'amplitude f de p en une fonction de carré sommable normalisée. La fonction d'onde résultante psi de x de t est alors aussi normalisée à tout instant t. Donc il est bien f de p est normalisée. Donc automatiquement d'après la relation la propriété à x, psi de x est normalisée à la norme. Le paquet d'ondes psi de x de t est donc une superposition linéaire des ondes plan monochromatique interfère destructivement en dehors d'une région bien localisée de l'espace de largeur delta x. يعني الا بغيتي كتشد واحد لوند بلان مونوكروماتيك كتزيد عليه واحد لوند بلان اكسيتيرا اكسيتيرا حتى لواحد اللقطه كنعرفوا بان اللوند ما تنساش بان الموجات فاش كتزيد موجه على موجه، يعني مثلا الا كانت الموجه ديالها بحال هكا زدتي على موجه العكس ديالها، شنو هي الريزلتا رياضيا؟ الا زدتي هذا مع المينيموم يطيح لك مع المينيموم، والماكسيموم غادي يجي مع المينيموم. اوكي الماكسيموم ديال هذا غادي يجي مع المينيموم ديال هذا، المينيموم ديال هذا غادي يجي، دونك الريزلتا غتكون هي زيرو. ولا كانت بيان سور نفس الاخر يعني نفس الموجه غتكون شي حاجه كبيره، الريزلتا تكون شي حاجه كبيره. دونك غير اكزومبل علاش درت هذه، مثلا افترض بان لومبليتود هي ما بين ناقص 3 و 3، هذا مثلا حتى هو ما بين ناقص 3 و 3. اوكي دونك الا بغيت نزيد هذه الموجه على هذه الموجه خصك تزيد هذا على هذا، غتجيك زائد 3 ناقص 3 هي 0،
اي عدد هنا، هذا عاوتاني اللي زدتيه على هذا، نفترض هذا خلاص غيكون زيرو، خصك تزيدو على هذا هو زيرو، دونك زيرو زائد زيرو هي زيرو. زدتي هذا غادي يكون معايش يجيك هذا، غادي يجيك قلبت هنا شي حاجه. اوكي دونك حنا ناخذ غير لي بوين اللي هما انتيريسون، يعني اللي باينين. شديتي هذا وهذا خلاص يكون هو الزيرو حتى هو. الا زدتي هنايا خصك تزيد هنايا. دونك هذه بحال اللي قلتي موجه زائد موجه، او لا فونكسيون زائد فونكسيون. مثلا هنا واحد لا فونكسيون اف 1، هذه واحد لا فونكسيون اف 2. خصني نرسم واقيلا باش يبان لكم، معرفتش واش يبان لكم هادشي اللي بغيت نقول ولا ما بانش. دونك كنحاول غير نبينو شنو كنقصد هنايا بلاديسيون. تخيل عندك موجه، ها هي الموجه الاولى، قلت لك دير لي سيدي حسب لي لا سوم في المعلم متعامد منظم. ها هي الموجه الاولى، ها الموجه الثانيه، الموجه الثانيه اولا لا فونكسيون الثانيه، حيت الموجه راه داله ما تنساش، الموجه راه بحال داله. الرياضيات كنعرفو نحسبو داله زائد داله، ما كاين اسهل منها. داله زائد داله كتبدا بهاد النقطه هي الاولى، دوز لهاد اكس مثلا، تزيدو مع هاد الاكس هذا اللي عندك هنايا، هذا اللي هنايا تزيدو مع هذا وتشوف شحال يعطيك. دونك هنا شنو كتلاحظ، الا كانت هذه مثلا لومبليتود ديالها هي زائد 3، وهذه هنا عندي ناقص 3، وهذه حتى هي عندها نفس لومبليتود، حتى هي زائد 3، وهذه عندها نفس لومبليتود. دونك شنو كتلاحظ، الا زدتي مثلا هذه النقطه مع هذه النقطه شنو تعطيك؟ تعطيك زيرو. هذه النقطه مع اختها حيت عندك التقاطع هنا تعطيك زيرو. هذه النقطه مع هذه النقطه اللي هنايا راهم متقابلين سويفون اكس، يعني عندهم نفس اكس مي متقابلين سويفون الاخر. مثلا هذه ناقص 2، هذه زائد 2 مثلا. دونك ديما تلقى فان كونت الا درتي الجمع تلقى شي حاجه زيرو، يعني شي حاجه دايره بحال هكا. اوكي دونك الا درنا دابا نحاول نبين لكم الا كان الجمع. دونك هادو هما لي زانترفيرونس ديستريكتيف. علاش؟ حيت وحده كتانولي الاخرى، كتانولي اختها. لي زانترفيرونس كونستريكتيف دونك حتى هو يمكن لك ترسم معلم متعامد منظم. نحاولوا نديرو دونك انا كنحاول نزيد نبسط الدراري. مثلا هذه هي الموجه الاولى، قلت لك دير لها الجمع مع هذه الموجه، يعني عندها نفس هكا حتى هي غاديه معها مثلا. نجيبها لها. دونك شنو غادي دير؟ دير الجمع ديال هذه النقطه مثلا نفترضوا ان عندك هنايا ناقص زائد 2، هنا عندك مثلا زائد 4. شنو هو الجمع ديال 2 زائد 4؟ تعطيك شي حاجه هنايا هي 6. ها النقطه الاولى، هذه مع هاد زائد هذه مثلا تجيك هنايا، هذه خلاص تبقى بلاصتها، هذه زائد هذه ما تستكتب. دونك الا درتي الجمع ديالهم غتلقى شي حاجه كبر منهم بجوج، تلقى شي حاجه كبر منهم بجوج. هذه هي الجمع ديال جوج ديال لي فونكسيون. دونك هذه كنسميو دي زانترفيرونس اللي هما كونستريكتيف. هكا هذا هو الفينومين ديال لي زانترفيرونس بالنسبه للموجات. دونك بالنسبه لي زونت رجعوا حنا اللي كيهمنا حنايا هما لي زونت او لي باكي دونت. لي زونت بلان مونوكروماتيك الا بقيتي كتزيد وحده على وحده كتعطيك شي شكل بحال هكا. اوكي يعني عندها واحد لا لارجور اللي هي دلتا اكس، ولا فونكسيون دونت يعني هذا الشكل ديال هذه الموجه اللي ديكري بار هاد لا فونكسيون دونت اللي هي بسي اكس دو تي. دونك لا POL peut bien décrire bien l'état physique de la particule. علاش قلنا يمكن لها توصف لا بارتيكول؟ حيت الا حسبتي الموديل او كاري غادي تلقاه قلنا ما كيساويش لانفيني. الا حسبتي هذا لو موديل او كاري اللي هو هذا الموديل ديال اف بي ديال بي غتلقاه بان كيساوي مثلا واحد ان، يعني يمكن لها توصف ليا اون اوند دو ماتيير. دونك الفيديو جي غادي يكون على فيتاس دو فاز الى فيتاس دو جروب. تشاو.